واش كنتي عارف علاش battle scenes في Lord of the Rings كيبانوا احسن من معظم الافلام الجديدة اليوم؟ السلام، سميتي عصام وهذه هي ال série 30 يوم رمضان سينما، ال série فين غتعلم تفرج افلام منظور اخر. غيسحاب لي بان ديك ال battles الكبار استعملوا ال green screen، ولكن ال director بيتر جاكسون insista باش داكشي يبقى حقيقي. كاع close-ups fight استعملوا stuntmen، اذا كان orc راه دوروا عليه السيليكون ولاحوا عليه ال heavy armor. وفي ال battle ديال Black Gate recrutaو العسكر الحقيقيين ديال نيوزيلاند، حيت كانوا فاهمين كيفاش les formations عسكرية كيدار، و donc كيبانوا bien organisés في ال scène. وتقول لي في ال plan wide كيفاش شدوا داك الخلق كامل اللي كانوا اكثر من 200 الف واحد؟ اختاروا واحد ال IA سميتها Massive. كانت ال IA بداك الوقيته، والحماق هي ان هاد ال IA هادي ما كيديرش copy paste، كل IA وكل شخصية عندها الروح ديالها، على حساب السلاح، على حساب خصها تموت، على حساب واش خصها تهرب، كتعرف على حساب ديك ال condition اللي فيها هي كيفاش التعامل ديالها. وكل soldat على حساب شنو هاز كسلاح كيعرف كيفاش يجري، كيفاش ي défendre، كيفاش ي esquive، ويقدروا كاع ي simuler و الموت، يعني وقتاش يهربوا من الخصم وقتاش يدرموا على الخصم. وهادو غير واحد ال IA ات كيديروا هادشي بوحدهم. نتمنى تكونوا تعلمتوا شي حاجة جديدة اليوم. صحة فطوركم ونتلاقاو غدا.